Croisé واحد un grand artiste عندنا في l'Algérie. صار في غرامي والناس تعرفوا يا والناس تعرفوا، وغدرك ما كنتي نعرفوا يا صار في غرامي. هذا هو اللي غنى تاع السكينه، الباب يطبطب، السكينه نوضي حليه كي كان صغير. Voilà. سكينة الباب يطبطب، سكينة نوضي حلي، سكينة يا العريس، سكينة نوضي حلي، سكينة الباب يطبطب، سكينة نوضي حلي، سكينة يا خو العريس، سكينة ربي يهني، سكينة الشمعة تقدي، سكينة فوق الباب، سكينة ولد صحابه، سكينة زادوا فيه. الله يعطيك الصحة يا خويا، الله يبارك.